بعلبك أي شيء بعلبك. هي أقدم بلد بالعالم تقريبا بعد بيبلس. اللي جاي على بعلبك بده يعرف تاريخ بعلبك. بعلبك أول من حجر وضعه بعلبك وضعوه الفينيقيون. وضعوه الفينيقيون ب 7000 سنة قبل الميلاد. وليش الفينيقيون اصله من جبال، واجوا من جبال على بعلبك؟ شو السبب؟ اجوا لحتى يزرعوا بعلبك ويبعثوا المحصول لجبال. جبال معروف كانت مناره، كانت مركز للنشر الالفابيتيك. كانت من جبال انطلقوا واكتشفوا الصباغ الارجواني، ومن جبال اسسوا بتونس قرطاج. فاذا نحن بعلبك شغله كبيره. فاذا اول ناس سكنوا بعلبك هم الفينيقيون. بعد الفينيقيون مر الاسكندر ب 333 قبل الميلاد، وغير اسم بعلبك لهيليوبوليس مدينه الشمس. اما مين بلش ببناء المعابد وليش؟ بلشوا ببناء المعابد الرومان الوثنيون بال 64 قبل الميلاد بعهد يوليوس قيصر، وبقوا 300 سنه يعمروا. ليش بنوا هيك بالمنطقه هيدي؟ لانه موقع بعلبك الاستراتيجي بين سلسله لبنان الشرقيه والبحر المتوسط. لذلك كانت بعلبك ممر تجاري لكل القوافل التجاريه الجايه من الصين ومن جميع انحاء العالم تمر بالشام وبعلبك بحلب بالقسطنطينيه اللي هي اسطنبول ثم اوروبا. لذلك بعلبك بنوا بعلبك الموقع التجاري. وعندنا نحن غنيه بالماء. عندنا سبع اماكن، 7 ينابيع. كذلك غنيه بشعبها. بعلبك هي اللي تستقبل العالم. بعلبك اللي اهلك فاتحين قلبهم لكل العالم. وبعلبك يعني اللي بيجي على بعلبك بيقول هذا اللي عم يحكي، اللي حكى هالكلام هو يعني كلام مزبوط وكلام بموقعه. هلا بعد اذا فينيقي يوناني. الرومان بنوا 3 معابد. جوبيتر اكبر معبد بالعالم. الرومان بنوا 80 معبد بالشرق. اكبر معابد هي معابد بعلبك. بلشوا بال 64 قبل الميلاد بعد يوليوس قيصر، وبنوا جوبيتر محل موقفين للهيكل الرئيسي. 4 اقسام: المسرح، المدخل، المسرح مكان تقديم الاضاحي، والهيكل الرئيسي، ثم باخوس اله الخمر، وفينوس اله الجمال. فاذا نحن فايتين هلا نشوف 3 معابد اللي هن اكبر معابد رومانيه وثنيه بالعالم. هلا ب 333 دخل قسطنطين وغير ديانه الامبراطوريه الرومانيه من وثنيه لمسيحيه. فاتوا المسيحيون اللي هن شوه بعض التماثيل لحتى يمحوا كل شيء اسمه وثني وينشروا الديانه المسيحيه. بعد قسطنطين ب 636 دخلوا العرب وعملوا سور دير مندار وحولوا المكان وعملوا جامع سيدنا ابراهيم بالداخل. هذا الدرجه اللي طالعين عليها هذا مش الاساسي. كيف تدمرت الهياكل؟ تدمرت الهياكل بالفعل 3 زلازل بال 551 553 555. مين اعاد البناء؟ الالمان. كان الامبراطور الالماني ويليام الثاني عم بيحج بالقدس وبيرجوع على اوروبا على المانيا. مر بعلبك لقاها مدمره كلها، لانه بعت بعثه كبيره لغايه هلا عم ترمم الهياكل. فاذا اول من بلش في الترميم هن الالمان، بعد منهم الفرنسيين ب 1920 1945 رمموا قسم كبير كمان الفرنسيين، واللبنانيين كملوا الترميم. هذا جوبيتر اكبر معبد بالعالم، يتميز باعلى عواميد بالعالم 22 متر علو و54 عمود دير مندار. نحن عندنا نوعين من الحجاره البيضاء من بعلبك، والحجاره الحمراء الجرانيت من مصر، مجلوبه من مصر، وكان يجيبوها بسفن لبيبلس وطرابلس، وكانوا يروحوا على سوريا فيها. كان طريقه النقل هي يحطوا رولات من جذوع اشجار الارز او من البرونز، يدشوا الحجر دفش. ما كانوا يشيلوا، كانوا يستعملوا البكره والحبل لحتى يحركوا. كيف كانوا يعلوا الحجر؟ كانوا يعملوا انكلينيزون، كانوا يعملوا منحدر
من التراب للمستوى اللي بدهم اياه، ويرفعوا ويحطوا له تحت منه يدرشوه ليوصل للاعلى ويثبتوه بمحله. هاي كانت الهيكل. هذا المدخل اللي شفناه المدمر، هاي كان بالاساس، هاي كان بالاساس المدخل 30 متر عرضه، 50 متر عرضه، 3 ابواب، 1 2 3، سقف خشب ارز، غرفتين للحرس الامبراطوري. القسم الثاني هلا حمر عليه هو المسرح. كانوا يهتموا كثير بالفن والحضاره، هي حقيقه كانوا يحجوا هون الرومان. مده الحج كانت 15 يوم من 1 ل 15 اذار، اما بقيه ايام السنه كان يتحول هذا المركز كله لمركز تجاري. هلا هذا الامفيتياتر كانوا لسه ما اجى دوره بالمراسم الدينيه، كان يعمل بعض الرقصات، بعض الحركات الدينيه هون بالامفيتياتر. هلا هذا رومان بيريود، بالعصر الوثني كان هيك بالشكل، وصاروا مسيحيه فاتوا بالديانه المسيحيه، صار بيزنطين بيريود، صاروا بيزنطيين يعني مسيحيه، وعملوا روف. وين هو الروف؟ هلا الروف كان مطلي بالذهب، هلا موجود بالمسجد الاقصى بالقدس بفلسطين. هذا المدخل وهذا الامفيتياتر. تفضل. هذا القسم الثاني من هيكل جوبيتر، المسرح. المسرح مسدس، ثلاث جهات على اليمين، 3 كوت، مدخل مسرح، مدخل مخرج. هذا المكان كانوا يقوموا فيه بعض الحركات الدينيه مثل ما سبق وقلت. هذا تحول لكنيسه بالعهد البيزنطي، وكانوا الرومان البيزنطيون يحولوا كل اماكن اللهو والعربده والشرب الخمر والتحشيش والاوبيوم كانوا يحولوه لكنائس. لذلك بنوا كنيستين، كنيسه بباخوس وكنيسه بفينوس. هذا القسم الثاني. هون ما كان حدا يسكن هون ليلا. السكن كان السكن بس للبريست، للكهنه. كان يسكن بالقلعه هون بس الكهنه. اما بالنهار كان مسموح بال 15 يوم بس، اللي 15 يوم اللي هن مخصصين ال 15 للعباده. كانت بعلبك مثل ما هلا القدس هي مركز الديانه للحج المسيحي، مكه مركز الحج الاسلامي، كانت هاي مركز الحج الوثني. كانت بعلبك مركز الحج الوثني، و كان يقصدوها من كل انحاء العالم لحتى العالم الوثني لحتى يحجوا بعلبك. هون هي غرف الكهنه فوق. الكهنه على طول لهم مكانه معينه لهم وزن معين. هيدي الغرف كانت كره، لك الدرج كيف يطلع الدرج لفوق، والدرج هلا مكسور. هلا نحن خلصنا القسم الثاني من هيكل جوبيتر، بدنا نشوف القسم الثالث. نحن قلنا انه جوبيتر اهم معبد بالعالم هو اللي هو زوس باليوناني، جوبيتر بالروماني، زوس باليوناني، وبعل بالفينيقي. هذا نحن هلا دخلنا على القسم الثالث، مكان تقديم الاضاحي. هيدي النموذج كيف كان قبل ما تتهدم هيكل جوبيتر كله. هلا منين اخذوا هالصور هيدي؟ كيف جابوها من نسج الخيال؟ لا، كانوا كل الرومان كثير اذكياء، كل ما يعملوا معبد يطبعوا عليه عمله. هلا جمعوا المهندسين هالعملات كلها وميزوا، عملوا هيكل جوبيتر. هذا هيكل جوبيتر مثل ما قلنا، درج 50 متر، المدخل، المسرح. نحن موجودين هلا هون. هذا حوضين من الماء لغسل الاضاحي. هون كانوا يقدموا الاضاحي، هلا بنشوف هون كانوا يقدموا الاضاحي. هون كان مكان جلوس الامبراطور. هذا جوبيتر. الدرج ما قدروا يشيلوه، بعده هو اوريجينال، لذلك هلا بنشوفه اوريجينال، كل 13 درجه قطعه وحده. هذا هون كانوا بالعهد البيزنطي كانوا يعملوا قضايا للصلاه. هذا مذبح هون، مذبح مسيحي بيزنطي يعني. هذا شوف السر، ما كان في بالعالم هالنوع من الحضاره، من العمار المعمول كورب. شوف وشرط
انك ابره ما فيك تفوتها بين الحجر والحجر، ابره قد ما في، ما عندهم مواد لاصقه، بس العميد كان لهم 3 غواريز 10 سم ب 10 سم برونز، ودير منداره رصاص. هيدا هيكل. هيدا هيكل بعل، هيدا اقدم نقطه بالهياكل هون. هيدا هيكل بعل الفينيقي اللي عمره 7000 سنه. نحن كنا نقول كتراجمه انه بعلبك 2000 سنه 2500 سنه مثل ما حاطين المؤرخين، لا، هلا وجدوا الالمان سكيليت دان بيبي، الهيكل العظمي لولد صغير عمره 7000 سنه، اخذوه على المتحف على بيروت وعملوا عليه تجارب وطلع عمره 7000 سنه. هلا نحن بنقول بعلبك 7000، ما بدنا نقول 2500 سنه فينيقي. هذا المكان هون، هذا هول دير مندار في 12 معبد. دير مندار في 12 معبد، وفي دير مندار كمان في 84 عمود، كل عميد لك كلها مكسره وعيد ترميمها. عودوا بلشوا بالترميم الالمان وكملوا الفرنساويه، بعدين اللبنانيه. الفرنساويه تركوا 2 مهندسين لحتى يساعدوا اللبنانيه، من جملتهم سيريك المهندس الفرنساوي، والارمني جاليان اللي اثناء الحرب ال 75 المشؤومه اخذوا الملك حسين وحطوا عنده بالاردن وصار يرمم هناك. هلا وبعلبك ايام باحدى ايام غالب ياغي عملوا له تكريم بعد موته لجليان، عملوا له قد ما كانوا قد ما اشتغل وفعل. كل هذا اللي هون مكان تقديم الاضاحي هلا بنشوفه. هاي كل حجاره كانت كلها كانت موجوده بالهياكل الداخليه، لكن العواميد كلها كيف كانت مكسره. اساسا هي كانت قطعه واحده، كل عمود جرانيت قطعه واحده. اما العواميد مثل هذا مش هذا قطعه واحده، مو جرانيت، قريب للجرانيت. هلا في عندنا محل هناك في جرانيت صافي بعده مثل ما هو. هذا نجا من الايد البشريه، ما عبست بالهياكل. اما البيزنطيون والعرب عبسوا بوجوه التماثيل، لحتى هلا بنشوف وجه كليوباترا كان كله مشوه وغيره. وهلا لو عندنا لو في لولا الكورونا كنا فينا نفوت على المتحف ونشوف التماثيل الموجوده. كل التماثيل وجوهها مشوهه، لانه لحتى يمحوا اثار الحضاره الوثنيه ويبنوا هن حضارتهم البيزنطيه المسيحيه والحضاره الاسلاميه. هذا هون المذبح كان. وهون لك هذا محل جلوس الامبراطور. محل جلوس الامبراطور درج لرجل واحد يطلع لفوق بيتعلق، بيذبحوا الخراف والماعز والابقار وكذا. وكان عندهم صفه الرومان، كانوا كل شيء اللحم اللي يطلع من الاضاحي كانوا يوزعوه على الفقراء بعلبك. وكان عندهم صفه الرومان انه كانوا يعطوا جنسيه للبلد اللي تسالمهم، كثير كانوا متطورين. هيدا هون اذا هون كانوا يذبحوا. هلا بنشوف السواقي اللي كان يمشي فيها الدم. هون كان يذبحوا جوا وعاملين سواقي، كان كل شيء منظم. اجوا 7 مهندسين طليان ليعملوا ليحطوا علامات، انه علامات نقص بالهياكل. بعد شغل 24 ساعه طلعوا من هون ما ولا كلمه الا كله كومبلي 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 كله كامل. وهلا هون هذا اللي كان يذبحوا هنيك، لك المجرى، هذا مجرى الدم، هذا مجرى لك ماشي من هون دم والماء في بير هونيك للبير. يعني كل شيء كان مرتب ومنظم على اخر طاقة. هذا الدرج الاساسي. هذا المدخل كان مثل هيك 50 متر عرضه، 9 قطع بالعرض،
ثلاثة ليفل بالعلو، كل 13 13 13، كل 13 درجة حجر واحد. أما بالعرض كانوا 9 أحجار، 1 2 3 9، ومن هون 13 13 13. هيدا أساسي. هون فيروز الله يطول بعمره، وديع الصافي الله يرحمه، هون مجدن هون، وكركلا، وأم كلثوم غنت هون ب 68 69، غنت هون أم كلثوم. وكتر ما صار في إقبال على الحفلات، حطوا الهوبرلات على رؤوس الجبال لحتى كل عام تسمع، ولا حيكسروا البواب يفوتوا يحضروا ام كلثوم. حطوا لحتى يمنعوا، لحتى يوقفوا العالم بس. ونحن بالسوق السوداء كرت الخمس ليرات معناه ب100. بقى هيدي بدنا نطلع هلا على جوبيتر. هيدا عنده اعلى عواميد بالعالم. شوف استاذ الحجر، حجر كيف، حجر واحد من هون، حجر واحد وحجر واحد. كانوا يجيبوا الصخرة مثل ما هي من المقلع. هلا الاستاذ حسين بيدلكم على المقلع وبيفرجيكم. كانوا يجيبوا الصخرة كاملة يحطوها وينحتوها بأرضها. هلا هيدا المكان في هياكل دير مندار، هيكل نقول عنه ذكوري مستطيل، وهيكل انثوي نصف دائره. هيكل الذكوري بدون تماثيل، هيكل الانثوي لك العمود الجرانيت اللي على اليمين قطعه وحده. كان الهيكل الانثوي معمول نصف دائره على شكل بطن الامراه الحامل، لانه كانت القصص الولاده شغله كبيره، يعني كانوا مقدسه عندهم، انه عملوا لها هيكل لحالها للمرأة، انه بشكل نصف دائرة. هذا المكان هون، هذا هون وراك المذبح، وراك يجلس الامبراطور. هذا فينيقي هون، هذا 7000 سنة هون. هذا المكان فينيقي. هذا هون لقوا الهيكل العظمي للولد الصغير، للبيبي سكيلت بيبي. وهذا هاي البحرات هون، وهذا هيكل الانثى، وهذا العمود الجرانيت الموجود هونيك، هذا قطعه وحده. هلا بنطلع على جوبيتر، تفضلوا. وصلنا على هيكل جوبيتر. هذا الاسم الثالث والاسم الثاني والاسم الاول من جوبيتر. لا لحظة. من هون، من هالمكان بنقدر نمضي على الكلام اللي حكيناه. سوريا ورا هالجبل، هيدي بادية الشام من هالميلة هيدي. هيدا الأنتي ليبانون، السلسلة الشرقية، وهي السلسلة الغربية اللي هي البحر المتوسط، جبال وطرابلس والكوت تبع بيروت تبع لبنان كله. لذلك بعلبك من هون بتعرف انه ليش اختاروا بعلبك، لأن لموقع استراتيجي تجاري. 15 يوم للعبادة، وبقيت أيام السنة كانت تكون للتجارة. هذا جوبيتر، أعلى عواميد بالعالم، 22 متر علو العمود، 3 أقسام، الجرانيت قطعة وحدة. هذا هون 10، بتشوف 10 قواعد، يعني 10 عميد، 10 عميد ميل الثاني، 17 بنجمعهم بيطلعوا 54 عمود. القلعة هيك جوبيتر وباقوس فينوس كانوا مسوفين بخشب الأرز ونوع من الإزاز. كانوا يعتمدوا على الطاقة الشمسية من 2000 وشوي سنة. نحن هلا لحد هلا ما عندنا طاقة شمسية. كانوا يعتمدوا على الطاقة الشمسية، وكانوا ياخذوا الضوء وياخذوا الحرارة من الإزاز الموجود فوق الهياكل. بعد هذا جوبيتر علوه 1100 متر، 1200 متر عن سطح البحر. بعلبك 1068، هي أعلى نقطة بالبقاع. هيدي نحن واقفين بأعلى نقطة بالبقاع. كان اللي يطل من ظهر البيدر قديما، كان يطل من ظهر البيدر
يشوف الرفلكسيون تبع الليمير تبع سطح معبد جوبيتر. يعني بعلك تنشاف من ظهر البيدر. هلا خساره عم يعمروا حول القلعه، عم يعمروا هون وعمروا، هذا كثير غلط. هلا مديريه الاثار اخذت موقف انه عملت صورت تبع علبك، صورت القلعه بشريط منيح، يعطيهم العافيه. بس نحن كمان لازم نساعد للموجه العمران اللي صارت من كم يوم. عم يعمروا، صار في ابنيه فوق القلعه، وهذا شيء مضر بالهياكل. فاذا نحن هلا حنمشي ونشوف الهياكل، العواميد السته اللي هن اعلى عواميد بالعالم. حنشوف الحجارة الكبيرة اللي هي أكبر حجارة موجودة هون على اليمين، ونطلع بنتفرج على، بنشوف العواميد الستة اللي كانوا 54. بعدين بالزلازل بقوا 9 بالزلازل، 500 500 500 550 ايه. هلا بدنا نشوف الحجار، اكبر حجاره موجوده هون بالقلعه اللي هن اصغر من حجر الحبلي. حجر الحبلي 1200 طن، هون الحجر الواحد 300 طن. هذا السور العربي. العرب وصلوا العواميد ببعضها وعملوا هالسور هيدي دير من دار. اهم شيء عند العرب هو الدفاع، لانه اخذوا المكان، وهالشقوق كلها هيدي هاي اماكن لرمي السهام. تفضل شوف الحجار الضخمه الكبيره هون. هودي الحجار، كل حجر وزنه 300 طن. هودي لحتى يعملوا اكليبر بين حتى تقل المعبد، لحتى ما الارض تمشي من تحت، وحطوا الحجار حجار من النوع هيدي. والميل الثاني نفس الشيء، في حجار نفس الوزن. فاذا هنا نحن هودي ما وقعوا الستة، بس الفرنسيين الله يعطيهم العافية حطوا اسمنت وحطوا حجارة صغيرة فوق بتيكايو، مشان يثبتوا العواميد، لحتى إذا لا سمح الله اجت لشي هزة جديدة لحتى ما يتأثروا العواميد. هلا قبل من سنتين اجوا الطليان وحطوا هالأجهزة هيدي، حفزها من الصواعق، ما تجي صاعقة تضرب العواميد، حطوا هاي شوف هالشرطان هاي الموجودة هيدي، التيوبات كلها هاي لمنع هاي الصواعق. هلا بدنا نمشي ونشوف الآثار العربي هون، ونكفي لتحت الآثار العربي، ونكفي لتحت على باخو سوية الحمراء. العرب بنوا الحائط على ظهر قواعد العواميد. شوف هي قاعدة عمود وهي قاعدة عمود، الحائط فوق القاعدة. هذا الحائط العربي، كل شيء له حائط وله مكان للرمي، هو عربي. الرومان ما عملوها قلعة، عملوها هيكل. شوف هذا. نحن هلا حنفوت على البناء العربي، بنوه العرب. هذا العصر الايوبي، بنقول العصر الاسلامي الايوبي. هاي المكان كانت مثل ميناريه، مثل ميدانيه يراقبوا فيها العدو، انه اللي جاي من الشمال، اللي جاي عندنا سوريا، مو عدو سوريا بس، عندنا اتجاه سوريا، عندنا تركيا بهالاتجاه، وكذلك تركيا امتداد لاوروبا. هذا المكان كانوا يراقبوا العدو كيف يتحرك. هيدي القرنة السوداء اللي فوق، اعلى قرنة بلبنان، من شي شهر فتحت. طول الغلط انه بالشتاء بتسكر الطرقات، يعني معقولة يعني معقولة انه بسبب الثلج تسكر الطرقات. فتحت من شي شهر. هيدا المكان، هاي البحرة العربية هون، السيستم العربي.
كان للوضوء وكانوا يصلوا الحراس هون. هيدي الحجارة الموجودة عندك، هاي الحجارة وزن كل حجر 300 طن، 300 طن وزن كل حجر. هيدي مثل سياج للقلعة، مثل حتى ما تتحرك على وزن المعبد، على وزن المعبد ما تتحرك يفقص المعبد. فإذا هيدي نحن هلا هون بالبناء العربي. هيدي ميدانة كانت لفوق كمان، لفوق ميدانة مش للصلاة، للمراقبة. هلا بدنا نروح على باخوس، وبدنا الألمان عملوا لنا درج من شي، دشنوه من شي شهر لحتى وصلوا الجوبيتر بباخوس. يمشي ولا مش صعب. يا زهراء، يا زهراء. هون العميد كانوا موجودين على الليرة. هودي بسنة 1980 كانوا، على 1980 كان رمز لبنان هو العواميد الستة، كانوا موجودين على الليرة. بس بعدين حذفوها، شالوها، اعتبروها انه هاي اثار رومانية منا وطنية. بس هي لازم تضل. نحن كمحبتنا لبعلبك وتعصبنا لبعلبك لازم تضلوا العواميد الستة، مع احترامنا وتقديرنا للأرز. بدنا نطلع من هون هلا شوي لأنه لسه ما كفوا الدراجة، وعملوه جديد. هذي هاي بعلبك شو خضرة وشو حلوة، ونطلب من كل العالم انه يجوا يزوروا بعلبك. يعني ما عم بحكي له انه انا متحيز لبعلبك، لا، عم بحكي الحقيقة انه بعلبك هي بتستقبل الضيف وبتعتبره من اهل البلد. هذا الدراج جديد، صاروا شي شهر مدشنينه، يعطيهم العافية. هذا الحجر هون هو تريليتون، هو اللي اول 3 احجار انوضعوا هون، هن تريليتون، 3 احجار، كل حجر وزنه 900 طن من اول الحجر لاخر قطعه وحده. هودي بيقولوا ها اولاده لحجر الحبلي، حجر الحبلي 1200، هاو 900. هاو يعني بالطريقه العلبكيه بيقولوا ها اولاده لاولاد حجر الحبلي. هذا العمود وقع من فوق. هذا العواميد الثلاثة وزن 300 طن. الديامتر القطر العمود 220 سنتي. مثل ما قلنا طريقة النقل هي يحطوا رولات من البرونز كان موجود. هلا فرجيك البرونز تحت. هلا بيقولوا خشب الارض على راسك، خشب الارض الوزن هيدي كانوا يستعملوا البرونز. هلا بفرجيك انه كانوا يستعملوا البرونز تحت، برونز ورصاص، لحتى يحطوه تحت منه مثل الروليه ويكمشوا الحجر او العمود. والعمود ما بيبرم الرولول تحت منه، بيمشي. واذا بدهم يعلوا بيعلوا التراب للمستوى اللي بدهم اياه. كان يلقطوا الحجر مثل قضيب من البرونز، هاي التجويف حتى يلقطوا الحجر ويحركوه من هاي الميله فيه، ثاني ميله فيه حسب كبره. اذا كان كبير الحجر بيعملوا 2 أو 3 من هول الثقوب. اما اذا كان صغير توقف من هون ثاني ميله. انا شفته سنه اللي كانوا عم يرمموا تحت بباخوس، نفس الطريقه استعملوها، بس بدل ما يستعملوا السليفز الرجال العمال، كانوا يجي يحطوا الحجر، يحطوه على سكه، يحطوا له روليت تحت منه بالعفريت، يشغلوا العفريت يدفج محل 100 زلمه. نفس الطريقه اللي كانوا يعمروا فيها الرومان ما بدلوا.
حطوا سقالات للحجار الصغيره، بس الحجار الكبيره كان نفس الطريقه، هي الدفع، هي الدفع. اذا نحن هلا ماشيين على حجر، على 3 حجار تريليتون، وزن كل حجر 900 كيلو. هذا الحيط عربي وراك، وهذا صخرة رومانية. هيدا باغوس من هون بنشوفه. فينا نميز من هون، هذا أكثر شيء رمموه لأنه حولوه لكنيسة بالعهد البيزنطي. أول عمودين رمموها اللبنانية، أول عمودين اللبنانية، السبعة أوريجينو، هو السبعة مع بعض مثل ما هن ما وقعوا، ال10 رمموهم الألمان. مثل ما قلنا بال 1898 عاد لل 1905 بعهد الامبراطور الروماني الألماني. تفضل. بيقولوا ما بدنا نزم باليونان، بس هذا المعابد اللي هون هي أكبر من الأكروبوليس بأتينا. يعني شيء أكروبوليس صورة مصغرة عن هلا بنشوف الحضارات. هذا الجامع اللي بناه سيدنا، هو باسم سيدنا إبراهيم. كيف شو قصته هذا؟ بيقولوا سيدنا إبراهيم مر على بعلبك وصلى بهالمكان، وقت اللي اجوا العرب تيمما محبة بالنبي إبراهيم عليه السلام عملوا هالجامع باسمه. بعدين اجوا الايوبيين طوروه، واجوا هلا بمرور الزمن هدموا. هاي الفرق بين الحضاره العربيه والحضاره الرومانيه. الحضاره الرومانيه تعتمد على الطريقه المدوره والضخامه، اما الطريقه الهندسه العربيه معروفه هي الاركاد. كل حجر من هالميله مثل الحجار الثاني ميله، كل حجر من هول الاحجار اللي موجودين هون 300 طن، كل حجر 300 طن. نحن واقفين هون، من هون لتحت حجر واحد، من هون لتحت حجر واحد. وهودي مثل ما 9 احجار ثاني ميله، 9 احجار من هالميله. هودي التجاويف لحتى يحركوا الحجر، يحطوا البرونز، الشلف البرونز، ويحركوا، يحطوا الرولات تحت منه يحركوه مثل ما بدهم، يعلوه يوطوه. وكانوا يستعملوا تراب لحتى يعلوا الحجر، لانه ما كان عندهم ما كان عندهم تطور بالنقل. إذا احنا هلا ماشيين احجار على احجار 300 طن الحجر. هلا بدي افرجيكم انه البرونز كان له دور بتثبيت العواميد. هلا هون هيدا البرونز، وداير من داره رصاص، برونز ورصاص 10 سم ب 10 سم، 3 قطعة 2 3. كان كل عمود له 3 غواريز لحتى يثبتوه، لحتى ما يتحرك، لحتى ما يزق. اما مواد لاصقة ما كان عندهم، كانوا يعتبروا على الجاذبية. كان تقل الحجر، يعني يحطوا العمود ويتقلوه بصخرة 20 طن، ربك ما بيزيحوا. فإذا نحن هلا شفنا الجامع، وشفنا كيف كانوا يثبتوا الحجار. هاي كل العواميد واقعة من جوبيتر. هلا بيقولوا وين العواميد، وين الحجار كلها. بالعهد البيزنطي صاروا يشيلوا حجار من هون ويكبوها بعيد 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 لحتى ينهوا كل شيء اسمه وثني. يعني كل شيء اسمه وثني كانوا يكبوا الحجار، لذلك ما في غير الأقلية. لك قواعد العواميد واقعة كلهم فوق، عواميد واقعة كلهم من جوبيتر. هلا بدنا نشوف راس الأسد.
هلا حفرجيكم شغله. وقت اللي رمموا رمموا الفرنسيين والالمان، وهلا على جديد رمموا الطليان. لكن المزريب اللي مشان المي بتنزل على ظهر المعبد كيف عاملينه. وهلا بتشوف شو كانوا عاملين الرومان. الرومان عاملين رؤوس اسود، كانت المي تنزل من تم الاسد. تفضل شوف بفرجيك فرق بالحضاره. هيدا كان في 6 رؤوس سباع من هودي، كانوا يستعملوا بدل ما مثل ما قلنا وقت اللي تنزل المي على ظهر المعبد كان تنزل من تم الاسد. هلا في بتشوف قناه من وراء لك وين كان احد الرؤوس السباع كان موجود فوق بهالتجويف هذا الصغير اللي فوق. فاذا ما كانوا يعملوا شيء لقضاء الحاجه، لا كانوا يعملوا شيء يتقنوه فن لحتى بقية العصور الدول اللي اجت بعد منهم تقول ايه والله هودي جماعة حضاريين. هلا هيدي مثل هالرسوم، هيدي ما اجوا والله على باب الله عمل هون بيضة وهون مدري شو، لا كان كل شيء له معنى. مثلا هيدي قصة الحياة، تبدأ بين شاب وبنت بحبوا بعضهم. تبدأ بالحب، هذا السمبول تبع الحب. هذا البيض دليل الخصوبة والإنجاب. هيدي الزهور هي دليل الإنجاب والبنات والشباب. هيدي زفستيكا، هيدي بالأساس هندية. بيقولوا إنه هيدي لحتى نكون على صلة قوية مع بعضنا كل الشعوب. هلا بودا، هيدي السمبول تبع بودا أخذوا فيرزاتشي وأخذوا هتلر. هذا زفستيكا اسمه، هذا دليل محبة وأخوة ورخاء. هذا الإترنيتي، هذا معمول بهالشكل اللولبي، إنه الحياة ما بتنتهي بالموت، كان يرجع في حياة تانية. لذلك كانوا يدفنوا مع بعضهم مع الميت، يحطوا ذهب، يحطوا سلاح، يحطوا لحتى إنه بالحياة التانية لحتى إذا وعي وقام لحتى يدافع عن نفسه. هيدي كانت فوق. والأسد هو مثل مزريب، بحمل له مزريب، بس هو ودور مزريب. بشوف الحضارة العظيمة إنه المي تصور أنت قاعد بالشتاء هون، هالمي عم تنزل، مية الشتاء عم تنزل من راس المعبد. عملوا له ما في بتروح المي بالمجرى هونيك، وفي مستودعات كبيرة من المي تحت. كانوا يحفظوا المي، كان يجي سنوات قليلة المي فيها، كان يحفظوا المي فيها بالمستودعات اللي هي مية الشتاء. وبتعرف مية الشتاء مقطرة يعني تنزل 100% صافية. نحن خلصنا من هون، بدنا ننزل نتفرج على الصخرة. هاي 500 طن. دير من دار معبد جوبيتر سيجوه بأحجار ضخمة، مثلا هيدي 500 طن. في أمثاله دير من دار، بس هذا أكبر واحد. هذا جديد، هذا كل القضايا المعمولة بالشكل اللي نحن هلا هون. الفرنساوية حطوا الفرنساوية بعد ما صلحوا بال 1920 1945 حطوا هالبلاك هيدي هون ظاهر عليك 1934 SA سيرفيس أركيولوجيك فرنسي، سيرفيس أركيولوجيك فرنسي 1934. هيدا الفرنسيين بعد ما رمموا حطوا هالبلاك هيدي مشان يقولوا مرينا وصلحنا، ما مرينا وخربنا. هاي الصخرة 500 طن، لكن بتقوي لها لأنه قد ما كانت ثقيلة لحتى يلقطوها. إلى 1 2 3 من هالميلة، وهونيك 1 4. هاو توقيت لحتى ينلقط. حطوا شلف من البرونز، 1 شلف هون، 2 3 4 5. الميلة الثانية نفس الشيء. هلا مو بسهولة كانوا يحركوا الحجر، بقوا حوالي 300 سنة يشتغلوا. تعاقب على بناء القلعة 10 أباطرة. هلا هيدا هون الأبو، هيدا التونيل معمول على شكل حرف آش، إليوبوليس.
الحائط والسقف هو اوريجينال. الارضيه هي جديده. هلا هيدي عملوها مشان المهرجانات، مشان بالحفلات كان تمشي الستات بهالكعاب العاليه، الستات اللبنانيات المرتبات، وبيدعسوا على الصخرات، يعلق كعب السكربينه. ايام اجوا عملوا رصفوها ببلاطنه يعني. هلا هيدا باخذ هيدا تصور 18 متر علو العمود، ثلاث اقسام، 1 2 3. لك الزخرف اللي فوق، لك الزخرف اللي فوق كلها رؤوس حيوانات من جوا، رؤوس اباطره من جوا. هيدي كليوباترا اللي ظاهره قدام منك، هي كانت بالسقف. هيدي اله الزراعه، اله التجاره، ومارك انطوان طالعين لعندهم، ومارك او كليوباترا. هيدا باخوس، هنطلع عليه ونشوفه. باخوس مفسر حاله بحاله، هيدا للسكر والعربده والكيف بتشوف مثلا اذا خشب ما فيك تعمله. هيدا الكنار المعمول هون، هيدا الحرف اللي معمول من طوله حوالي شي 80 متر، حوالي 80 متر، معمول بشكل انه بتحسنه نجلي مثل هيدا الحجر من هون لوين، لهون قطعه وحده. ايه شو قديش العصبي يعني، لك كله مثل بعضهم. هلا هون هالبوخيش هي مش لتحريك الحجر، هاي بالعهد العربي يوم دخلوا العرب لهون كانت الارض بمرور الزمن علت الارض. هيدي لربط الخيل، كانوا يربطوا الخيل فيها. لك 1 2 3 4 كان مثل الخيل هون. اما هيدي الثقوب المسننه ومعموله مربع ومستطيله، هيدي لتحريك الخيل. هيدي الغرف كلها كانت للكهنة. كان يصير شوب كتير حر كتير. كانوا الكهنة بالصيف هاي الميلة يصير برود. هلا إذا بتفوت لجوا براد لأنه سماكة التراب والحجارة فوق منك وتحت منك. هلا كانوا يرسموا كل شيء. هاي الميدوزا اللي هي وجه الشؤم، لكن العقارب والحيي ورسمين الميدوزا حاطين ليبينوا بين الشر والخير. وهيدي فينوس اللي هي دليل الجمال. هون هيدا الرسم هاي نجمة داوود. هاي فينيقية. هلا داوود كل النجوم بالعالم 5، نجمة داوود 6، وما بدنا نقول أي عالم كانت مخطوطة. هلا بس داوود مش بس لليهود، داوود للإسلام وللمسيحية. هاي النجمة السامية للإسلام والمسيحية ولليهود. شو معنات شو يعني 6 عناصر الطبيعة: الأرض، السماء، الهواء، الماء، الخشب والحديد. يعني إلى معنى. هيدي مو إنه والله رسمنا، ما في شيء بلا معنى هون يعني. واللي بيجي على قلبك وما بأقل شيء يقعد بالهياكل حوالي الساعتين مع دليل لحتى يفهموا إنه جينا فرجنا أحجار. لا، إحنا بدنا في حضارة، في حضارات متتالية. هاي الاتجاهات الأربعة: جنوب، شمال، شرق، غرب. وهذا ثاني أهم سيركوفاج بلبنان. أول شيء الأحيرام، وهذا الثاني لك طبقته راس أسد. هذا بيقولوا هذا أدونيس عم يقتل الخنزير البري. نحن هون بيقولوا قتلوا الخنزير البري، بس بالروايات التاريخية اللي قريناها بالمدرسة إنه لا، الخنزير البري قتل أدونيس، وصارت مية النهر تتلون بالشتاء من دم أدونيس. روايات هيدي أجندة
ليجندار. هلا بدنا نفوت على باخوس. هذا باخوس، هونيك قلنا جبل 13 درجة قطعة وحدة، هون كل 11 درجة قطعة وحدة. هونيك 9 بالعرض، هون بين 3 والأربعة قطعة. هذا البرج المملوكي، المماليك اجوا بعد الظاهر ببارس وعملوا البرج. هذا برج مملوكي، هلا في متحف بقلبه. نحن ما فتنا على المتاحف، نحن ان شاء الله الكورونا انقرضت بعلبك، وان شاء الله بلبنان كله متى خلصنا من كورونا بصير عندنا متحفين. بكره ان شاء الله بتشرفونا ونفوتكم على المتاحف. متاحف فيها تماثيل، فيها بقايا انسان، بقايا انسان محطوط بازاز، محطوط في حضارات كثيره. هذا الدرج مثل ما قلنا فوق قطعه وحده، كل 11 درجه قطعه وحده، ابدا كل 11 درجه قطعه وحده، من هون لهون قطعه وحده. هذا باخذ عليها الخمر. هذا من هون لهون قطعه وحده، من هون لهون قطعه وحده. يعني ينحتوه على اساس مش انه والله مشان يعمر سنه وسنتين وعشرين، مشان يعمر الاف السنين. بالفعل هيدا عمره حوالي 2000 و 2200 سنه. هيدا بدنا نشوف هلا بدنا نشوف الصوره تبع باخذ عليها الخمر. كانوا كل شيء ما يصلحوا، هن كل شيء بدهم يستعملوه يعبروا عنه بصور، بيعبروا عنه بتماثيل، يعبروا عنه. هذا باخص هون. هذا باخص، هذا باخص موزاييك. هذا كمان هذا مش مكانه الاساسي، مكانه الاساسي بالمعبد. معه لك كيس الخمر بايده وملتقي على برميل. الزلمه ما بتوفي معه كيس وكيسين وثلاثه، حاطط برميل هذا بيغرق وبيشرب. هيدي كان جوا. هذا كل شيء مبروم، هو اسلامي. هذا التور المملوك. حنشوف هذا العمود يتحرك. هلا هون عندنا 3 حضارات. هلا حقيقه الرومان بنوا، بس المهندس الكبير هو المهندسين هن الفينيقيه. هلا بدنا نشوف كل هالعواميد. هيدي الريال المقلمه هيدي على الطراز اليوناني، واللي وراء على الطراز الروماني. هيدا اسلامي. هيدي العواميد دوريك، والشابيتو فوق كورنثيان. هيدي مدخل باخوس. هيدا كان مقر للسهرات والسهر والحب. هذا اعلى اكبر باب بالعالم، 13 متر علوه، 6 امتار ونص عرضه. هلا حنشوف. ما كانوا يعملوا شغله انه والله حطينا حجار وعمرنا وخلصنا. لك في حاطين رمز الامبراطوريه الرومانيه. تفضل ننزل من هون. هذا البلان كيف كان باخذ. مثل ما قلنا كانوا ياخذوا الصور عن العمله، دقوا عمله على كل معبد يعملوه. الارض موزاييك، السقف خشب ارض مع ازاز، العواميد على الطراز اليوناني الدوري، كورنثيان الشابيتو. لك داير من دار نسوان بلا تياب، نيكد بالظل، لانه هذا المكان هون للبسط والكيف ولشرب الخمره. هذا الناس اللي فوق. هذا كان موجود على العالم الروماني. برجلين مفتاح الشرق، وبتمه الافعى اللي هي دليل الحكمه. على الشمال وعلى اليمين كيوبيد اله الحب. هذا هون. تفضل شوي لهون. هذا كل شيء كان له معنى. البيض دليل الخصوبه، السهم الموت، الامراه الحب والجمال، رجل القوه، العنب الخمره كان كان يشرب الخمر بالداخل. بعلبك وشال البقاع كان خزان روما بالقمح.
كان كل روما تتمون بالقمح من سهل الباع كله. هلا صار كله بنا، وهذا الغلط. وهذا الافيون كانوا ياخذوا افيون وياخذوا خمر لحتى يوصلوا للقمه اللذه. هلا هم بس بيقولوا المؤرخين انه الفرق بين الشر وانه هذا الخير القمح وهذا الشر الافيون. نحن بنقول كمان انه بنى هذا المعبد للبسط ولل فإذا نحن هلا بباخوس الأرض موزاييك. وهي الأرض كانت لحد هون هيدا مستويها، وزي السقف خشب أرز مع إزاز. درجين بنقول لهم لولب، درجة اثنين للصعود لأعلى مكان جلوس الإمبراطور. وقت إجا قسطنطين حول المعبد لكنيسة. لك الصليب كثير وقت اجوا نظفوا قاسوا شوي على الحجر لحتى بروا الشيء البارز. قاموا اهل بعلبك كثير، والبلديه تبع علبك انتقدت هالعمل لانه هذا شيء تراثي ما بيسوى يعني يمحى وسائل التنظيف. هيدي رساله من سلطان عبد الحميد لويليام الثاني. السلطان عبد الحميد بيشكر ويليام الثاني امبراطور الالماني، بيشكره على اعمال الترميم. هلا فيك تقراها اذا نظرك قوي. انا شايفها اول سطر: باشا عثمانيان السلطان الغازي عبد الحميد. عبد الحميد هو اللي اكثر سلطان اهتم بالمنطقه هيدي. وبيشكر كمان اوغستا فيكتوريا مرته مكتوبه هنيك وحاطط التاريخ. وهيدي اللي الناحيه الشمال هاي ترجمه عنها. هلا بعد الحرب العالميه الاولى قاموها انه ما انكسرت المانيا، وهي تعتبر من العهد القديم. بيقوم صاحب اوتيل بالميرا مسيو الوف بياخذها بيخبيها عنده. بسنه 1952 بتدرس السفاره الالمانيه انه في رساله من السلطان عبد الحميد لويليام الثاني. بيجي السفير بياخذ اللوحه بيجي بيعلقها هون، بيقول هذا نحن هذا تراث، ما لنا علاقه نحن السياسي لحال والتراث لحال. فاذا نحن هون دير من دار كانت كلها تماثيل نساء عاريات. هون هذا معبد مفسر حاله بحاله، باخوس خمر وملذات على الاخر. يعني كانوا يحجوا بجوبيتر، يذبحوا بجوبيتر ويعملوا. كانوا هون يقضوا الليالي الحلوه. هاي دير من دار كانت صور لرقصات، لكن محوها الرومان المسيحيون. ووقت عملوا كنيسه يعني ما بيناسب كنيسه او جامع ونساء عاريات، كانوا يمحوهم لحتى يشيلوا كل اثر هلا حنتفرج على كليوباترا ونطلع. كانوا يحطوا فيها الشموع، وكانوا يحطوا فيها وسائل الاضاءه، وسائل الخمر. وهيدي صور الرقصات كلها ممحيه، يعني مضروبه بالمقصود بالازميل والمطرقه. انتبه. اهم سقف بالعالم، يعني لا يضاهيه سقف بالدنيا كلها. خليه يوقف عندك استاذ رمضان. هذا السقف كان لملوك وباطرة ونساء جميلات ونساء بالعالم الروماني.
شديد. هيدي قطعة من السقف واقعة. لك قديش كان سماكة لك قديش سماكة السقف حول المتر. هيدا إله لك سبلة القمح، إله الزراعة، وهيدا إله الاقتصاد. بقول لك كلها رؤوسنا كلها مشيلينها، بيقولوا إنه كانوا لك كيف مشوهين قاصين الراس لحتى ما تبين، لحتى يمحوا الحضارة الوثنية. هذا مارك أنطوان. هذا مارك أنطوان بالبدلة العسكرية، معروف مارك أنطوان، كان قائد عسكري مصري. حب كليوباترا. هذه كليوباترا. هاي كليوباترا الملكة المصرية، حابة تزوجها يوليوس قيصر، رجعت حبت مارك أنطوان، لك وجهها كله مشوه. وهاي المرأة الوحيدة بالتاريخ كانت راسها بالحليب، يعني أول امرأة بالحليب، قد ما كانت حلوة وجميلة جدا، وكانت لها علاقة مع الأباطرة والقادة، وكانت كثير تحب الحقيقة، لكن كان كلها مشوهة. هيدي كانت بالسقف، هي واقعة من السقف. الألمان جمعوها حطوها لحتى يشوف الواحد كليوباترا عن كثر. الشيء ما بتصدق، إبرة. إذا بتجيب إبرة، شو كانوا يستعملوا ما حدا بيعرف، شو إبرة إذا بفوتها بين كل حجر وحجر، إبرة ما بتقدر. قد ما كان في دقة، وكان عندهم ماتريو ما حدا بيعرفها، قد ما كان دقيقة جدا جدا. تصور حجر مثل هيك قديش وزنه، عم يجي يشيلوا الحجر على الحجر لحتى يشيلوا الهواء من بين الحجرين لحتى يلصق، ويعتمدوا على الجاذبية بالعمار. لذلك ليش قاومت هيك؟ قاومت لأنه كانت تعتمد على الجاذبية، وكان ما في هواء بين حجر وحجر، بين كل حجر وحجر. هودي العمودين رممهم قليان. يعني مثلا هاي الرقعة، هاي برقعة، المفروض كانت تكون غير لون. لكن الرقعة الألمانية كيف حط لها بطون أبيض ما مبين على لون الحجر، هيدي غلط. هيدا كانوا كتير براتيك. كانوا العمود الكبير هونيك 3 بواخيش، 3 ثقوب. هون العمود أصغر له ثقب واحد. طب وين هالمعدن؟ ما في غير القطعة الوحيدة اللي لقوها هونيك. أيام التراك، أيام الدولة العثمانية، كانوا يشيلوا البرونز ويعملوه رصاص للبوريد. الله يعطيهم العافية. هيدا هاو العواميد الستة، كل التيجان تبعاتها كانت كلها على الطراد الكورنثي، الكورنثي اليوناني، الطريقة الكورنثية. هلا بدنا نطلع. احنا قلنا عندنا 3 معابد: جوبيتر إله قدس الأقداس، إله الآلهة; باخوس إله الخمرة; فينوس إله الجمال. هلا نلفت نظر شغله صغيره، كل واحد كان بعلبك هلا بيتجوز كان يجي يعمل الصور هون. لك هاي دليل على ذلك، انه كانوا يجوا كل مين بيتجوز قد ما بيعتزوا اهل بعلبك بقلعتهم وبهياكلهم، بيجوا بيتجوزوا بيتصوروا قبل الجائزة، ليلة الجائزة. هون نقلوا كانت الحفلات فوق بعد ال 75. اول ما بلشوا يعني بعد الحرب الاهليه الله لا يعيدها، نقلوا الحفلات لهون. هذا المسرح هون، هون المسرح، وهونيك الجرادان كان يطلعوا من هونيك مدرج لنص الحيط لفوق، حوالي 4000 5000 كرسي. هون كتير كاراكلا بدع هون.
اهم حفلات صارت بعد ال 75 هي للاستاذ كركلا هو ابن بعلبك، انعملت هون وكانت لها صدى كبير. وفي احد الحفلات كان يحضرها رئيس الجمهوريه. انا بذكر كان بنفس الليله حضر الرئيس فخامه الرئيس الياس الهراوي ودولة الرئيس نبيه بري حضروا هون، وكثير من الزعماء كانوا يجوا يحضروا. بعلبك كانت مناره، كانت شغله كبيره كثير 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 بمهرجاناتها. كميل شمعون زلفة شمعون أسست المهرجانات بال 56. ومين طورها؟ جوزة الرئيس كميل فخامة الرئيس كميل شمعون. وكان يجي من بيروت معه 200 سيارة، 200 سيارة كلها دفيعة، مو يعني بياع رنيس عمل صار عمر بناية. هي آثار عربية، هي آثار كتاب خط عربي، الحيط روماني بس الآثار عربية. هيدا هون بالصيف بيحلقوه وبيعملوا المدرج هون هيك داير مندار بصير يساع حول بين حول 4000 كرسي بيساع هون على العيلة. هاي كلها الغرف هاي كلها الغرف كانت للكهنة، كانوا يقضوا يهربوا من الظهر من فوق ويجوا لهون. البواب جديدة، يعني جديدة قديش؟ يعني 300 سنة جديدة، يعني جديد 300 سنة، أما هي عمرها شيء 2000 وشوي، 2000 وشوي سنة، 2200. لكن الأحجار مثل ما قلنا على الميلة بالطول وبالعرض كلها على الميلة، على الميلة شريف. هذا ما حدا فيه يعمله. قد ما وصلت التكنولوجيا العالمية بالوقت الحاضر ما في نوصل لهالمرحلة انه من هون من تاني ميلة ومن تحت الحجر اللي تحته يجي ظابط على الميلة شو الوسائل الماتريال كانوا يستعملوها ما حدا بيعرف. هلا هون عندنا نحن عندنا قلنا بعلبك مركز الحج الوثني من 1 ل 15 اذار كانت بعلبك مركز الحج. هلا يفوتوا يجوا ناس بقواهم الجسديه كامله يحجوا فوق، اما في ناس كانوا يجوا من ما عندهم اعاقه، اللي عندهم اعاقه كانوا يوصلوا بس لهون ويحجوا هون هيدي كانوا يفوتوا لهون ما عندهم القدره ان يطلعوا لفوق على المعبد يحجوا، كانوا يحجوا هون ويقضوا القصه هو هون. واما اللي عندهم قدره بدنيه كانوا يطلعوا لفوق وكانوا يضحوا هلا نحن ما بعرف قديش بدي اشكرك، ما بعرف قديش بدي اقول لك، يعني نحن بدي اقول لك انه كان في كل الوقت 200 شخص عم بيحضرك. بدي اقول لك انه حكيت ساعه و10 دقائق. الله يقويك، الله يخليك، وضلك بصحتك. الله يحفظك. بليز تعطيهم رقم تليفونك لكل واحد جاي على بعلبك يتصل فيك شخصيا ويطلب منك انك تبرمه وتهتم فيه، مش بس كمان سياحيا. هذا ذوق منك. علي يوسف رعد 70 066 541 رقم التليفون. وخبرتنا عن حالك بعد حضرتك، شو درست، شو عملت، كيف انا عندي اجازه بالتاريخ من الله نقدر نحضر فيها على السريع. انا عندي اجازه بدنا وقت لحتى نطلعها بس. صدقني ايه انا عندي اجازه خريج الجامعه العربيه 72، كنت درس بالمدارس الرسميه. بعدين بعد ما طلعت على التقاعد عملت دورة أدلة ببيروت بوزارة السياحة، وتخرجت دليل باللغة الفرنسية واللغة الإنجليزية. أهلا وسهلا فيكم، تشرفوا. الله يقويك. أنتم إذا بدكم يعني زوروا بعلبك وتشوفوا. أنا ما حكيت غير النذر القليل، يعني 1%. نحن مستعدين لكل شيء، نحن بنرحب، نحن من ببيوتنا بالمطاعم بالهياكل، نحن مستعدين لخدمة أي واحد بيجي بعلبك مين ما كان يكون، بس يكون جاي ليزور. ونحن قلبنا مفتوح لكل العالم. أهلا وسهلا فيكم،
استاذ رمضان انت حبيب القلب. بعلبك الكرم، بعلبك الاكل، بعلبك أستاذ التاريخ، حسين، استاذ حسين. بعلبك بعلبك كل شيء، بعلبك الناس الطيبه، بعلبك اكثر كرم بالعالم، بعلبك السفيحه، بعلبك الشعب اللي بيعقد، بعلبك الحياه، بعلبك كثير اشياء، بعلبك امنه، بعلبك نطرتكم، بعلبك هالصيفيه ان كان في مهرجانات او لا، بعلبك هي منا بعيده ابدا، ساعه ونص طريق ما بتحسوا فيه اوتوستراد بتمشوا فيه، بعلبك ما فيها شيء عاطل من اللي بتسمعوه، بعلبك تعقد. ميرسي كتير على المتابعه، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهالحلقه اللايف اللي حابين نعملها ونعيش معكم كل تفصيل تما نحسف منه شيء وما نقص شيء. نحن برمتنا بتكفي، وانطرونا بفيديوهات كتير حلوين كتير قريبا. يلا ثانك يو سو ماتش.